السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. وزي ما احنا شايفين النهاردة هنشغل مع بعض فانوس رمضان بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسأمره. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركة. بسم الله الرحمن الرحيم. فانوسنا النهاردة استخدمت فيه 2 من الألوان، وتقدري تستخدمي بقايا الخيوط لعمل أكتر من لون. المجموعة اللي انت حباها من الألوان هتبتدي تشغلي كل قطعة بلون مختلف عن القطعة اللي بعدها، وتبتدي تكوني فانوس رمضان من مجموعة ألوان عندك من بقايا الخيوط، وتستفيدي بالخيوط المتوفرة عندك. زي ما احنا شايفين هو بيكون عبارة عن مجموعة قطع. أنا بشغل من القطعة اللي احنا شايفينها دي كده 6 قطع، 1 2 3 4 5 6. وهنا برضك القطعة اللي فوق اللي هي بتكون عند رأس الفانوس بتكون 6 قطع مثلثة، والقطعة اللي تحت بتكون 6 قطع مثلثة، لكن طبعا بدون قمة المثلث اللي فوق. وبعد كده ببتدي اشغل الاطار بس بجمع بيه الجزء اللي فوق مع الجزء اللي تحته. وبعد كده بنعمل زي ما احنا شايفين العليقة. وفي النهاية خالص ببتدي اعمل تناقص على كل الغرز، بقفل قاعدة الفانوس زي ما احنا شايفين. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي فانوسنا النهاردة. انا استخدمت خيط صوف متوسط السمك، لكن طبعا تقدري تستخدمي الخيوط القطن او الخيوط الصوف او الخيوط كمان المكرمية اللي هي السميكة، بحيث لو انت عايزة الحجم يكون اكبر هتشتغليه اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. ببتدي أكون القطعة الكبيرة اللي هي بتكون طبعا بطول الفانوس كله أو جسم الفانوس كله. أنا هنا استخدمت اللون لجسم الفانوس أهو، زي ما احنا شايفين بالشكل ده بتكون القطعة دي هي جسم الفانوس بالكامل. بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي اكون 4 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4. هسيب السلسلة الاولى واروح للسلاسل الثلاثة الباقية وهشغل عليهم غرزة حشو. ازاي بشغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، بلف الخيط واخرج منها. ده 1 2 3. كده بيكون السطر الاول خلص. بالنسبه لخيط البدايه انا عايزه اخفيه معايا، فبسحبه معايا كده في الخلف وابتدي ارتفع سلسله والف شغلي الناحيه التانية. هجيب الخيط هنا ابتدي اشتغل عليه مع الغرز اللي معايا. ابتدي اشتغل السطر رقم 2 بنفس العدد 3 غرزه حشو زي ما هو ثابت. 1 2. اخر غرزه بتكون جايب كيرف مايل، ما تنسيش عددها. 3. لسه معايا خيط البدايه هرفعه معايا لفوق كده سلسلة ارتفاع والف شغل الناحية التانية. السطر ده هبتدي اعمل تزايد. اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، انكريس تزايد، يعني الغرزة اللي جاية بشغل فوقيها مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 والغرزة الاخيرة بشتغل فوقيها غرزة واحدة بس. اصبح كده معايا العدد 1 2 3 4. هبتدي اشتغل 3 سطور بنفس العدد 4 غرزة حشو، سلسلة والف شغل الناحية التانية وابتدي اشتغل 1 2 3 4. ده السطر الاول، سلسلة واكمل سطر كمان بنفس العدد. سلسلة كمان واكمل السطر اللي جاي كمان بنفس العدد. 4 سلسلة، والسطر اللي جاي هيكون فيه تزايد. اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، تاني غرزة انكريس تزايد يعني بشغل فوقيها مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 واكمل بقى 2 حشو بعد منها. 1 1 سلسلة، وهشتغل فوق الخمسة عندي كده 5 1 2 3 4 5. هشتغل فوقيهم 5 سطور بنفس العدد 5 غرزة حشو. 1 2 بسم الله الرحمن الرحيم 3 4 5
سلسلة والف شغل الناحية التانية، وهشتغل كمان 4 سطور بنفس العدد 5 غرزة حشو. هكملهم وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا زي ما احنا شايفين 5 سطور بعد التزايد. السطر اللي جاي فيه تزايد سلسلة. هنا معايا 1 2 3 4 5. هشتغل اول 2 بدون تزايد، يعني حشو حشو تزايد حشو حشو كده. تاني واحدة حشو انكريس تزايد، يعني بشتغل مرتين داخل نفس الفراغ. 1 كمان مرة 2 وارجع حشو حشو سلسلة. وهشتغل فوق السطر ده خلاص بدون تزايد 5 سطور هنشتغلهم بدون تزايد فوق كل غرزة غرزة واحدة بس كده. 1 2 3 4 5 6 كمان 4 سطور بنفس العدد وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطور بتاعتي الفانوس ده يا بنات انا اشتغلته بدل ما اشتغلت 5 سطور بس الارتفاع بتاعي بعد اخر تزايد، اشتغلته 8 سطور بعد الارتفاع اللي هو بقى ايه بعد اخر تزايد عندي. بس انا حسيت ان هو طويل زيادة عن اللزوم، فعلشان كده قلت لكم نشتغل 5 بس. لكن انتوا لو حابينه بنفس الطول اللي انتوا شايفينه ده هنشتغل 8 سطور مش 5. تمام؟ عشان بس ايه اكون صريحة معاكم. بحب دايما طبعا ايه ما نغشنا فلسه من نكون واضحين في كل حاجة بنقولها. بعد كده في اخر حاجة خلاص بسحب بقى الخيط من الحلقة دي، وبسيب بقى اي مسافة من الخيط حتى لو كانت حاجة بسيطة مش حكاية، وببتدي اقص الخيط واكون من القطعة دي 6 من القطع. بقى دي القطعة الاولى اللي هي طبعا جسم الفانوس نفسه زي ما احنا شايفين كونا منها 6 قطع. نبتدي بعد كده نكون قطع مثلثة زي ما احنا شايفين اهي، اللي هي بتكون قمة الفانوس. ده بردك اللون التاني اللي احنا اخترته نشتغل بيه مع بعض، لكن انا هشتغل معاكم اكيد طبعا بلون فاتح علشان خاطر يكون واضح معاكم. هبتدي في بداية الشغل عندي عقدة بداية بسم الله الرحمن الرحيم، وببتدي اكون 7 سلسلة بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7. وزي ما احنا شايفين الفانوس ما فيهوش اي ستراس، ما فيهوش اي زينه. لو انت حابه تضيفي بعد كده هتضيفي له زي ما انت عاوزه. حتى كمان تشبيك الفانوس بنشبكه عن طريق ابره الكروشيه، بيكون بطريقه سهله وبسيطه، ما عدا بس الجزء اللي هو بيكون هنا دوت ببتدي اشبكه بالخيط والابره. بعد طبعا ما بجمع كل الاجزاء اللي تحت بشبك بس القطعه دي والقطعه دي مع بعض بالخيط والابره. وبعد ما كونا 7 سلسلة بسيب اول سلسلة واروح لرقم 2 في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة الحشو الاولى كده. 1 2 3 4 عفوا 5 6. خيط البداية بنسحبه فوق كده وبرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. السطر اللي جاي بنبتدي نشتغل تناقص. ابتدي اشتغل اول غرزة بدون تناقص حشو عادية كده. 1 واللي بعدها كمان حشو واحدة. بعد كده ديكريس تناقص هنشغل الاتنين في حلقة واحدة من فوق. بدخل في فراغ اول غرزة اسحب الخيط واخرج، مش هلف الخيط واخرج من حلقتين، لا هخلي الحلقة دي دلوقتي. ارجع ادخل في الغرزة اللي وراها اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. اتبقوا اللي هي غرزتين بشتغل فيهم حشو حشو كده. 1 اخر غرزة جاية بكيرف مايل ما ننساهاش كده. 1 كمان. اصبح معايا العدد 5 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون ثبات عفوا الفانوس بتاعنا وقعناه زقنا بايدينا، هيكون ثبات بنفس العدد 5 غرزة حشو. وكمان السطر اللي بعده يعني سطرين بدون تزايد او تناقص. 1 2 3 4 5 سلسلة كمان. 1 2 3 عفوا 4 5. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تناقص، برتفع سلسلة كده. انا معايا 5. هشتغل اول غرزة حشو عادية وبعد كده تكريس تناقص 1 2 هشغلهم مع بعض. هدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا الابرة. اللي بعدها كمان هدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة. 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم 1 2 3.
واتنين حشو بعد منها حشو حشو. ارتفع سلسلة زي ما احنا شايفين، وبعد كده السطر اللي جاي هيكون معايا ثبات زي ما هو ب4 غرزة حشو. 1 2 3 4. السطر اللي جاي فيه تناقص سلسلة والف شغل الناحية التانية. اول غرزة بشغلها زي ما هي حشو، بعد كده ديكريس تناقص 1 2 مع بعض في حلقة واحدة من فوق، والغرزة الأخيرة بشغلها زي ما احنا شايفين. أصبح معايا العدد كده 1 2 3 سلسلة، وبشغل تناقص غرزة حشو واحدة في أول غرزة، وبعد كده ديكريس تناقص 1 2 مع بعض 3 حلقات على الإبرة، ألف خيط وأخرج منهم سلسلة، وأعمل آخر تناقص 1 2 في آخر غرزة عندي. بقى معايا 3 حلقات ألف خيط وأخرج منهم. في النهاية خالص معايا حلقة على الإبرة بلف خيط وأخرج منها بسلسلة. كده دي بتكون القطعة المثلثة زي ما احنا شايفين، اللي هي بتكون قمة الفانوس. الجزء ده يا بنات تمام. طيب عايزين نشوف بقى القطعة اللي بعدها الأخيرة، اللي هي بتكون قاعدة الفانوس، اللي بتكون عندي قطعة مثلثة لكن بدون قمة هرمية فوق المثلث. هنبتديها ب4 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا عقدة بداية، وبعد كده 1 2 3 4، وبعد كده هسيب أول سلسلة واروح أشتغل 3 غرزة حشو كده. بسم الله 1 2 3. اسحبي خيطك لفوق بحيث ان احنا نخفيه معانا واحنا شغالين. سلسلة. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد، بشتغل أول غرزة حشو عادية بدون تزايد. الغرزة اللي جاية هيكون فيها تزايد، يعني بشغل فيها انكريس تزايد، يعني بشغل فيها مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2. الغرزة الأخيرة غرزة واحدة بس. لسه خيط البداية معايا، ارفعه معايا سلسلة والف شغل الناحية التانية. السطر اللي جاي بيكون سطر ثبات بنفس العدد 4 غرزة حشو كده. بسم الله. عايزة بس خيط البداية يكون معايا. 1 2 3 4. السطر اللي جاي فيه تزايد سلسلة والف شغل الناحية التانية حشو انكريس تزايد، يعني 2 في غرزة واحدة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 وبعد كده حشو، واللي بعدها كمان حشو واحدة. السطر الجاي ثبات بنفس العدد. 1 2 3 4 5. السطر الجاي تزايد سلسلة، اشغل حشو كمان حشو انكريس تزايد، يعني 2 في غرزة واحدة. 1 كمان مرة 2 وارجع حشو حشو سلسلة وثبات بنفس العدد 6 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. تكون كونت معايا القطعة المثلثة بس طبعا بدون القمة الهرمية. بسحب الخيط بالشكل دوت، وبعد كده ببتدي اقص الخيط. طيب كده بنكون عملنا كل القطع بتاعتنا. ازاي بقى بنبتدي نجمعهم؟ واكيد طبعا بنحتاج يا بنات الفايبر عشان خاطر الحشو. هنبتدي نمسك الجزئيات اللي احنا طبعا عاملينها قبل كده واضيفهم على بعض كده. الخيوط اللي هي الزيادة بسحبها كده للداخل، خلوها للداخل، واحنا هنبتدي ايه نشبك بس ايه من غير ما نخلي الخيوط دي باينه معانا بره. اسحب الخيط ده بس كده لجوه، وابتدي اشبك ايه براحتي، يعني ما عنديش بقى مشكله في الخيوط دي، مش هتكون خارجالي لبره. نجيب نفس اللون. بصوا بقى عندكم اختيارات، اما انك تشبكي بنفس اللون زي ما انا عملت الفانوس عندي هنا اهو. انا شبكت خلاص وقفلت الاجزاء كلها بنفس الالوان اللي انا شغاله بيها. يعني في الجزء البينك انا قفلت باللون البينك، في اللون اللبني قفلت باللون اللبني. تمام. لو انتوا حابين تعملوا اختلاف، يعني تعملوا مثلا انت عامله جسم الفانوس اهو باللون دوت،
وحابه انك تقفلي الجسم نفسه باللون ده، يعني جزء التقفيل هيكون بغرزه المنزلقه، تشتغلي باللون الغامق هيكون بس الحروف اللي هي حوالين الفانوس، مفيش اي مشكله. لو حابه ان انت تشتغلي بنفس اللون بردك مفيش اي مشكله. هجيب نفس اللون، لكن زي ما قلت لكم لو عاوزين اللون يكون مختلف هنشتغل باللون اللي هو ايه التاني من الفانوس. ببتدي اقفل عقدة البداية، بس قبل ما اقفل عقدة البداية هبتدي ادخل في اول غرزة هنا، واول غرزة عندي هنا بالشكل ده، واجيب الخيط اللي انا هشتغل بيه اسيب منه مسافة والف الخيط حلقة على الهواء في العقدة البداية. هبتدي اسحب الحلقة دي من تحت الجزء الاول وادخل الخيط ده لجوه ما بينهم، واسحب كمان من تحت ايه الجزء التاني زي ما احنا شايفين. انا بس مش عايزة اي خيط بداية يكون واضح معايا بره عند الفانوس من بره. في نفس المكان اللي انا فيه برتفع سلسلة تسمح لي بس ان انا اقدر ايه اشتغل يا بنات بدون كل الخيوط الزيادة عندك من جوه، علشان ما بيكونش في حاجة ايه منعكشة معايا. هبتدي اشتغل بغرزة المنزلق فوق كل سطر، بشتغل غرزة منزلقة واحدة، لان طبعا احنا عارفين ان عرض غرزة الحشو زي ارتفاع. اول اتنين احنا اشتغلنا عليهم خلاص. حابة انك تدخلي تاني مفيش اي مشكلة وتسحبي غرزة منزلقة، بس هي مش مستاهلة. هدخل تحت الفراغ اللي بعده والفراغ اللي وراه كمان، اسحب الخيط واخرج من هنا من الحلقة اللي عندي على الابرة. وكل سطر او كل غرزتين بدخل من تحت الغرزتين من هنا ومن هنا، اسحب الخيط بغرزة منزلقة سليب ستيتش لغاية ما اوصل لنهاية الخط بتاعي، وبشبك كل الست قطع بنفس الطريقة، سواء طبعا في القاعدة او في القمة رأس الفانوس او جسم الفانوس اللي هي القطعة طبعا الطويلة اللي عندنا دي زي ما احنا شايفينها. بدخل من هنا اهو من تحت الغرزة دي ومن تحت الغرزة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزات منزلقة، وده طبعا هيدينا شكل بارز، وهو ده المقصود ان تديني الجوانب بشكل بارز كده وشكله جميل، لغاية ما بوصل لنهاية عندي القطعة او القطعتين اللي بوصلهم ببعض. افضل طبعا ما ان احنا نخيطهم بالخيط والابره، مش هيديني البروز ده اولا، ثانيا هيكون الشكل مش بالشكل الحلو ده. طيب بصوا بقى، عاوزه اقول لكم الفت انتباهكم على حاجه. هنا دي عقده كان الخيط مثلا ايه خلص وانا اضطريت ان انا اربطه. دايما لو انت هتلاقي عندك عقده خيط مربوط خليه داخل الفانوس، وخلي دايما وش الفانوس، بصي دخلنا كده الخيط اللي معقود ووش الفانوس عندنا ايه سليم. ما بحب دايما اقول معاكم ايه اللي ممكن نعمله بالظبط. اخر غرزتين اهم بسحبهم بغرزة منزلقة، وفي النهاية خالص بسحب الخيط كده اللي باقي معايا بسلسلة. بصوا بقى في النهاية بعد ما شبكنا هيدينا الشكل البارز ده. في النهاية بسيب مسافة من الخيط مش كبيرة، ان كل الخيوط دي بتخش داخل في النص، واقص الخيط. بعد ما خلصت هسحب بقى ايه الخيط ده في الداخل، كل الخيوط عندي في الداخل، العقد في الداخل والخيوط الزيادة في الداخل زي ما احنا ايه شايفينها. شغلك كله بيكون جاي بطريقة نظيفة اهو. بصي حتى لو انا لقيت دي كمان لسه طالعه لي اهي، هسحبها تاني من جوه بالشكل ده، وانا ما عنديش اي حاجة خارج جسم الفانوس فيها اي مشكلة. وابتدي اكرر بنفس الطريقة اشبك بقية الاجزاء بتاعتي اهو. بدخل فوق اول غرزة من هنا واول غرزة الناحية التانية، وابتدي اسحب الخيط تاني واكرر بنفس الطريقة. هسحب من هنا وهسحب كمان من هنا، وسلسلة، وببتدي بقى اشبك ايه الاجزاء كلها مع بعضها، اللي هي طبعا بتكون عندي 6 قطع هشبك دول مع بعض، والاجزاء المثلثة بردك هشبكها مع بعضها بنفس الطريقة، وكمان القاعدة هشبكها مع بعضها بنفس الطريقة، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، جمعنا الثلاث اجزاء بتوعنا زي ما احنا شايفين، القاعدة والقمة وجسم الفانوس. اعتقد ان طول جسم الفانوس كده مناسب جدا، احسن من الطول اللي انا عملته في الاول. هو كل الفرق ما بين دوت ودوت هما 3 سطور فقط لا غير. طيب نبتدي نجيب مكان القاعدة نقفله من تحت. نبتدي ادخل من اي مكان في منتصف الغرز، اسحب الخيط الجديد، ارتفع سلسلة فوق
الغرزة اشتغل حشو واللي بعدها حشو، وانا عندي كده كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6. 4 ودي رقم 5 هشتغلها حشو. رقم 6 هدخل فيها اسحب الخيط واخرج واروح لاول غرزة في المكان دوت، اسحب الخيط واخرج. يبقى كده عملت الغرزة الاخيرة من هنا والغرزة الاولى من الوحدة التانية، عملنا فيهم تناقص ديكريس تناقص، واخدنا الاتنين مع بعض. ارجع تاني 1 2 3 4، الأخيرة من هنا هسحب الخيط وأدخل، أسحب الخيط وأخرج وأخلي حلقة على الإبرة، وأول واحدة من الجهة التانية أدخل أسحب الخيط وأخرج وحلقتها معايا على الإبرة. الجزء اللي في المنتصف ده أنا ماليش علاقة بيه، مش هشتغل فيه أي حاجة بالشكل ده. بكرر لغاية نهاية السطر. 1 2 3 4. الغرزة الأخيرة أدخل أسحب الخيط وأخرج، والغرزة الأولى من هنا أدخل أسحب الخيط وأخرج وأعمل فيهم تناقص لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده وصلت لنهاية السطر. الغرزة اللي جاية بعمل فيها غرزة واحدة بس، آخر الغرزتين اللي في الآخر دول أنا عملت فيهم تناقص واشتغلت غرزة واحدة بس. هروح لأول غرزة اشتغلتها بقفلها بغرزة منزلقة، وابتدي بعد كده هشوف أنا عندي هنا غرزة، يبقى من نفس المكان اللي أنا ابتدي أشتغل منه سلسلة. 1 حشو واللي بعدها 2 واللي بعدها 3. يبقى كده اشتغلت 3 حشو والاتنين اللي جايين ديكريس تناقص، يعني هشغل الاتنين مع بعض. 1 وحلقتها معايا 2 وحلقتها معايا 3 حلقات على الإبرة اللي في خيط واخرج منهم. أكرر 1 2 3 و2 تناقص، 1 2 مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. آخر حاجة اشتغلتها كانت تناقص. هروح بقى للغرزة اللي جاية، ابتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب عايزة السطر اللي جاي ابتدي اشتغل تناقص في الغرزة الاخيرة دي والغرزة الاولى اللي انا المفروض واقفة عندها. طيب طالما انا مش هشتغل فوقيها همشي بمنزلقة وارتفع سلسلة وابتدي اشتغل ايه 1 2 واشغل تناقص 1 2 مع بعض. يبقى 1 لوحدها 1 لوحدها، يبقى 2 كده غرزة حشو حشو تناقص حشو حشو تناقص لغاية نهاية السطر. ديكريس تناقص، يبقى 2 حشو تناقص حتى نهاية السطر. رجعت لكم تاني بالشكل ده، قفلت المنزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها. السطر دوت من نفس المكان اللي انا فيه ارتفاع سلسلة، ابتدي اشتغل حشو واحدة وبعد كده ديكريس تناقص، يبقى حشو تناقص لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني كده زي ما احنا شايفين كده. خلاص السطر اللي جاي هو السطر الاخير، برتفع سلسلة وبعمل ديكريس تناقص على كل الغرز الموجودة عندي. كده 1 2 3 4 5 6. كده بكون خلصت السطر كله. وأول غرزة اشتغلناها بقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي خلاص بسيب مسافة من الخيط وأقص وأسحب الخيط بالشكل ده، وبقفل بإبرة الخياطة أو إبرة التنظيف أو إبرة تكون فتحتها ايه واسعة تسمح بدخول الخيط السميك. ولو عايزة تقفلي بإبرة الكروشيه مفيش مشكلة، بس هبقى بقفل الجزء ده خالص اهو. اتأكد ان انا قفلت الجزء خالص، ابتدي ادخل من الداخل.
وفي النهاية الخيط اللي زيادة معايا خلاص انا بسيبه ايه داخل الشغل زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية دي ببتدي بقى احشي بالفايبر الجزء ده او بقايا الخيوط القصوف الموجودة عندي، او باي طبعا القطن، اي حاجة موجودة عندك متوفرة تقدري تحشي بيها بتبتدي تحشيها كده. دي القاعدة هنبتدي نحشيها وارجع لكم تاني. وبعد ما حشينا القاعدة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها اهي كده خلاص تقفل قاعدة الفانوس وحشيناها بالفايبر، او زي ما قلنا مع بعض ممكن تستخدمي بقايا الخيوط. يعني لو عندك بقايا خيوط مقطعة زي كده تستخدميها داخل الحشو تستفيدي بيها بدل ما ترمي. ابتدي اجيب لون من الالوان اللي بتكون موجودة داخل الفانوس نفسه، اسحب الخيط زي ما احنا شايفين من الداخل، بس نحاول نبعد ايه الفايبر شوية. وابتدي اجيب جسم الفانوس واسحب زي ما انا واقفة المكان اللي انا واقفة عنده، ببتدي اشبكه في بعضه زي ما احنا ايه شايفين. الاول بس كده بثبت الجزء بتاعي واجيب الجزئين دول اهو، بدخل مرة من هنا وارجع مرة هنا وارجع هنا والتاني انزل هنا وهكذا. بالشكل ده زي ما احنا شايفين ما بيكونش واضح اي حاجة من الخياطة في الجنبين. بعد كده هبتدي اثبت الزوايا الله اكبر الله اعظم والعزة والدوام لله. بكمل بنفس الطريقة يا بنات لغاية ما بخلص الدوران بتاعي بالكامل، وبعد كده ارجع لكم تاني طبعا وبعد الصلاة نكمل فانوسنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص جسم الفانوس كله بالكامل زي ما احنا شايفين تمام كده. مش باقي عندنا غير العليقة ونعمل الجزء اللي فوق من الفانوس ونوصل الجزئين مع بعض. هسيب مسافة من الخيط واعمل عقدة بداية وارتفع بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة. هسيب الست سلاسل الاولى واروح الاخيرة عفوا واروح لاول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الامامية اقفل فيها بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة واملى الفراغ بتاعي ده كله بمجموعة غرز حشو ايا كان عددها. انا محتاجة ايه مجموعة كبيرة من الغرز بحيث ان انا املى الفراغ بتاع المساكة بتاعتي كلها. حشو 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 حشو، وحتى كمان بفضل ازقها كده اني بحتاجها ان هي تكون قوية وسميكة بتعلق عليها الفانوس كله. وصلت كده للنهاية بروح لأول غرزة اشتغلتها واقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، وابتدي اسحب الخيط واسيب مسافة من الخيط تكفي طبعا لخياطة الجزء ده، وهسحب كمان الجزء ده من هنا. الجزء الاول انا بدخله داخل الفانوس بالشكل ده، اما الخيط اللي هو طبعا اللي احنا سيبنا منه مسافة هبتدي الضمه في ابرة الخياطة وابتدي اثبت الجزئية بتاعتي دي اهي في رأس او قمة الفانوس. وارجع اقفل الناحية. انا بقفل الجزء اللي هو الاعلى طبعا من الفانوس، وفي نفس الوقت وانا بخيط باخد معايا العليقة اللي عملناها واثبتها في القمة زي ما احنا ايه شايفين. ده خيط طبعا من خيوط البداية
ارجع تاني اسحبه كويس علشان مش عاوزة اي حاجة في النهاية تكون واضحة عندي ايه من بره. لازم نأكد طبعا على الجزء ده من الفانوس كده. تمام، اعتقد مش محتاجين تاني. خلاص بقى هدخل الخيط الزيادة في الداخل، وزي ما احنا شايفين كل الخيوط الزيادة موجودة عندي ايه داخل جسم الفانوس. كمان من الداخل عشان بس زيادة تأكيد هعملها عقدة مرة واتنين كده. خلاص كل الخيوط دي بقى برجعها للداخل. خلاص انا عندي هنا كده العليقة تمام، وابتدي بقى اثبت الجزء الاخير من الفانوس. الجزء الاخير اما انك تعمليه بالخيط والابرة او انك تشتغليه زي ما احنا هنشتغل دلوقتي، بس انا افضل طبعا تشتغليه زي ما احنا هنشغله مع بعض دلوقتي. هجيب، بصوا انا عندي هنا كده 1 2 تالت غرزة هبتدي ادخل فيها، بس طبعا هنا من هنا ومن هنا، واسحب بقى الخيط اللي هبتدي اوصل بيه. دخلي الخيط طبعا اللي هو بارز ده للداخل، وبعد كده اسحبي من الجزء ده. هرتفع في المكان ده سلسلتين وهعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي اشتغل فوق كل غرزتين، غرزة من هنا وغرزة من هنا، عمود بلفة واحد. واحد كده، اللي بعده اتنين، اللي بعده تلاتة. طيب بالنسبة طبعا للمكان اللي فيه الزاوية، هو مش مكان كنت بشتغل فيه من تحت، لكن هنا هشتغل فيه. هدخل في المكان اللي انا كنت بشبك فيه او بخيط فيه من هنا ومن هنا، وابتدي اكون زاوية مكونة من عمودين، سلسلتين، عمودين، واحد عمود في نفس الفراغ تاني، وواحدة واحدة طبعا ان هي المكان ده سميك بسبب التقفيل اللي احنا قفلناه. اتنين، واحد، اتنين، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا برضك مهما هتقاوح معانا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتنين سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ هو يا بنات، واحد، اتنين. تاني برجع اقر على 6 غرز من هنا ومن هنا، ابتدي ادخل واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة. وصلنا مكان التشبيك، بنزل من تحت هنا ومن تحت هنا واشغل 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود بلفة، واحد، اتنين، البقرة اللي بتشد ايدينا، سلسلتين، واحد، اتنين، وارجع تاني في نفس الفراغ، واحد، اتنين. بكمل بنفس الطريقة. بصوا في النهاية طبعا بيكون ده الشكل معايا اهو زي ما احنا شايفين.
طيب لما بوصل لاخر جزء عندي في مكان واحد بس، بعد ما بقفل خالص اخر جزء عندي ببتدي احشي الفايبر بتاعي، علشان المكان ده خلاص مش هيبقى فيه مكان ان انا ابتدي احشي منه. هكمل بقى لغاية ما بوصل للمكان ده واحشي كل الفايبر، وفي الاخر اكمل لغاية ما اوصل ايه لاخر الغرزتين موجودين عندي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وطبعا في النهايه زي ما احنا شايفين بيكون الشكل. انا طبعا غيرت اللون للون النبيتي تاني، انا مرضتش بس اشتغل بيه قدامكم عشان ما يكونش غامق عليكم. في نهايه السطر خالص بعد ما خلصت بسحب الخيط بتاعي بالشكل ده من الابره، وببتدي اقفل بالخيط وبالابره. هنا عندي ده اول عمود هسيبه، هروح لتاني عمود ادخل تحت حرف الفي وارجع الخيط كده، وبعد كده اخر غرزة اشتغلتها بدخل تحت الحلقة الخلفية مع المطبل في الخلف، اسحب الخيط كده زي ما احنا شايفين، وبعد كده هبتدي ادخل بالخيط كده وارجع ادخل الخيط عندي داخل الشغل، وما تشديش قوي عشان ما تشديش الطرف ده معاكي. والخيط اللي اتبقى معايا كله بدخله تاني ايه داخل الفانوس، يكون طبعا اضمن وامن. وفي النهاية بيكون ده شكل فانوسنا زي ما احنا شايفين، فانوس من الموديلات القديمة، وانتوا عارفين ان بحب دايما الموديلات القديمة اللي كلنا بنلعب بيها. زي ما انتوا شايفين ده زيادة 3 سطور بس فقط لا غير، لكن دوت اقل 3 سطور. اعتقد طبعا هو هنا افضل، لان طبعا لما بتكون الحاجة اقل في الطول بتدينا سمك او تخن اكتر. ثانيا الخيط ده كان ارفع شوية في الاستخدام، والخيط دوت انا استخدمت الخيط ده مع ابرة رقم 3 ملم، هنا استخدمته مع 3.5 ملم مع سمك الخيط اللي احنا شفناه مع بعض. الاتنين شكل واحد طبعا والنتيجة واحدة وجميلة قد ايه. استخدمناه بطريقة سهلة وبسيطة، هو مجرد مجموعة قطع زي ما احنا شفناها، كوناها بأبسط ما يمكن تكوينه، وكمان شبكناها بطريقة سهلة وبسيطة، وكونا القاعدة وقفلناها، وكمان كونا رأس الفانوس وقفلناه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، وكل سنة يا رب وانتم طيبين، وان شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسامر. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.